الجماعه، جبنا لكم واحد الطريقة اليوم. شفتوا كي يروح الضوء، اغلبية حنا المناطق تاعنا يروح فيهم الضوء. تبع معايا تشوف. شوف، جيب هكذا كاس، حط له شوية الرز. ما كاش اللي ما عندوش الرز في الدار. هكذا زيد له شوية هكذا، زيد حط له شوية الماء. ولاك حطينا الماء بزاف شويه، خلي معليش normal. زيد حط شوية الزيت، ها الزيت تيتعمره. جيب coton-tige كما هذا، روي هكذا في الزيت، لو كان تصيب روية في الزيت قبل. voilà، وحطو هكذا. ها وجيب بريكه، حتى تشعل. voilà، وخليها تشعل الليل كامل تضوي وما تخافش خلاص. الليل كامل تحكمك، الليل كامل، نكارونتيك بلي تحكمك الليل كامل. الشمع adios، اطلق تسير.